وحشاك من كل بنية وكل ذنب وحشاي لا خيم الضيم انسى محنتك والهيام يابا يابا يا عيوني مثلك وانا بركب ومرار الشرايا كل من ويني فوياه تصوير في غاية مثلك وانا لمحبتك بالقلب شمس وقمر والهام يا عيوني اهلا وهنا، شلونك؟ هلا استاذ محمود، شلونك؟ شلونك انت؟ شلوني هتشوفني يا عيني؟ شنو خير؟ اكو شيء صاير؟ اذا عندك وقت تقدر تجي وياي للبيت حتى احكي لك كل شيء. والله الحقيقة عندي موعد كلش مهم، بس أنا ممكن باكر أمر عليكم. اكيد تجي. طبعا أكيد. يلا عيوني، الله وياك. أوكي، مع السلامة. مع السلامة. اي ادري بالموعد. يلا هسه جايكم ان شاء الله. مع السلامه. فهمتك على يدك، ايش بتسوي؟ يقول لي شنو السبب؟ هسه واحد يقتل واحد ياخذون المركز الشرطه، لك على كيفك رجالك، فهمني شو الموضوع؟ لك اوقف لا تفهمني شنو القضيه، شو تسوي يعني؟ اوقف يلا ما يمشي اوقف هسه فهمني شو الموضوع؟ فهمني شو القضيه؟ هسه غير واحد يعرف شكوه ابوي اشوفه على كيفك. اخوان الاعزاء، طبعا احب ان اهنئ الاستاذ ايوب الشامخ باسمكم. كان اتخذ القرار الجريء بتغيير خط ومسار جريدته لتنضم الى جرايدنا المتحده. دقيقه والله دقيقه، شنو هذا الحكي اللي دا سمعه؟ اقول هميم؟ هذا الحكي منين جايبه؟ ومنو قال لك انا راح اغير الخط مال جريدتي وامشي ويا خط جرايدكم المتحده؟ بما انه انت ويانا وقاعد باجتماعنا هذا اللي قررنا نسوي ميثاق شرف بعدم تجاوز الخطوط الحمراء، يعني انت ويانا. نعم ويانا ويا نهجنا الاعلامي الموحد. ولهالمناسبه انا حبيت اهنيك. اولا ما اسمح الكائن من يكون ان يحكي عن لساني ويجير جريدتي الافكار. ثانيا من يمتى وجاي صار كشف الحقائق خطوط حمراء ولازم ما نتجاوزها. اخي هذا راي الناس، انت لوش تفرض ارادتك على الجميع؟ احنا قلبا وقالبا ويا استاذ هميم. عاد ابقوا يا استاذ هميم وشبعوا منه عن اذنكم. الطائر اللي غرد خارج السرب ما يستحق يبقى طاير بسمانه ولا يوكل على اي شجره من اشجارنا، والحر تكفيه الاشاره. كلامك هذا حتى ما يستحق ان ارد عليه. صحيح هذا الكلام، صحيح
أكبر جريمة بالحياة هي السكوت عن الحق، بس جيب لي فهمك. والله يا ابني يا سعدي، ايد وحده ما تصفق. لا انت ولا محمود ولا ألف واحد منكم يقدرون يسووا شيء. عاد انت جاي تريد تسوي معرض ببغداد؟ يا معود اقعد راحه. سعدي، اللي تقول الحجيه صحيح. يا اخي ايش تريد تصور؟ دمار، قتل، ارهاب. اللي دي يصير بالشارع العراقي ما اعتقد اي فنان يقدر يوصل له ولو 1 بالمليون. أنا واجبي كفنان أوثق اللي تفضلت بيه. الأرشيف موجود من آلاف السنين. ولا شلون عرفنا أحداث تاريخنا؟ شلون قريناها؟ لعلمك كل اللي صار ويصير الناس حافظته، فما اعتقد احد قايل لك تعال ارشف لنا. تمام خالد لو لا؟ والله يا خالي أنا بحترم وجهة نظركم، بس كمان بقدر أتفهمه لسعدي. يعني هو فنان وحابب يعبر عن اللي عم يصير بالواقع من خلال الصورة، والصورة هي شاهد ما بيكذب. هاي وجهة نظرك، بس أنا كأم من حقي أخاف على ابني. أنت تدري باليوم كم تهديد يجي؟ هذا اللي يهدد يخاف تنكشف أوراقه. خليه يهدد، أنا ما عندي شيء أخاف منه. وبمعرضك هذا راح يستتب الأمن؟ اسكت يمه اسكت. راح أسكت. أسكت يا حجاي يرد المكانش. بس أنا مستغرب من رأيك محمود، ليش ما تريدني أقيم معرض ببغداد؟ سعدي ليش تستغرب؟ انت من الاول تعرف موقف من المعارض اللي هنا تصير ببغداد. يا اخي المعارض تصير برا احسن، على الاقل حتى الناس يشوفون ويحسون ما يصير بالشارع العراقي من دمار. يلا الحق انا على الجريده. يلا تفضل. خلوني توصلون بالسلامه. الله يخليك. شوف حبيبي، هاي الهديه توصلها الرامه. تكرم عيونك. اوكي ها يلا. محمود تقول أنا ما مفكر بالزواج، وهسه ددس هدية الرامة. عمي لا تخاف من حسدك. عم عليك ابكي ويانا يا حجيه. يلا في مال الله. وقف انتظرني. وين نرجع؟ واصلك عود. وقف. شوف حجي، أنا لحد الآن أتعامل وياك باحترام. أولاً الكبر سنك، وثانياً الوضعك الصحي. فلا تقوم تساوي نفسك ما تعرف هذا الإرهابي اللي لزمناه ببيتك. احكي لي، منين تعرفت عليه؟ ومنو اللي عرفك عليه؟ والله سيدي وروح ابوك لا عرفه ولا شافه قبل. انا رجال مغرم مريض، اجي من بيتي اروح يم الترافيك لايت، اقعد بالترافيك لايت، يجوني شم واحد من دول الطيبين يعطوني شم فلس اخذها اعيش فيها وارجع للبيت. جاني فد يوم واحد ويا واحد يمشي قال لي عمي قالوا عندك بيت وبيه غرفه ما تاجر لنا اياها ونعطيك الثلاث اوراق. والله انا فكرت بيه شفته خوش مبلغ، قلت له اي ابني تعال باكر. اجوا ثاني يوم اخذ المفتاح واخذت عنده تعهد ينطيني كل شهر 3 اوراق سيدي. هاي هي سيدي ودعتك. 2 كانوا يجوك البيت، ما تعرف من هم وش يشتغلون؟ سيدي انا رجال مريض مقرم، اقعد بالبيت واسد الباب علي، لا اعرف احد ولا احد يعرفني. سيدي صدق. يا رب سترك ورحمتك، يا رب رجع لي اياها سالمة. بس لا صار بيها شيء، المن اسال وين اروح بهالليل. فدوى اروح لك يا رب، فدوى اروح لك. أبو إسماعيل تعال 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 تعال. همزين جيت الله جابك. فدوى عينك أبو إسماعيل، هاي الرسالة أريدك توصلها للمصور اسمه سعدي. أنا كاتب لك بيها العنوان وكل التفاصيل، شريد منك بس تخليها بظرف وتوصلها زين؟ ممنوع. تعال يا معود، فدوى قلبك يا ممنوع. ما أنا راح أتخبر راح أبو تاني. لازم سعدي يعرف بي أنا بالسجن حتى يقدر يساعدني. فدوى عمرك أنا ما راح أقصر وياك. ها وهاي بابا عليه، هاي لا تعتبرها رشوة، لا هاي تعتبرها أخوية. زين
زين عيني صار. فدول عمرك، فدول عمرك ابو اسماعيل، فدول عمرك ابو اسماعيل، فدول عمرك ابو اسماعيل. مرحبا عيني. مكتب استاذ محمود وين؟ هذا. شكرا. تفضل. أدري يا هنا يجوز يم صديقتها. هي يوميا تطلع من الصبح ما ترجع الا المغرب. اسالها اقول لها بنتي انت وين دا تطلعين؟ تقول لي اروح يم صديقاتي. واني اللي حتى هسه ما اعرف ولا وحده من صديقاتها. ماشي هسه راح اتصل لك بيها واعرف شنو الموضوع. تعبتك وياي؟ لا لا ابدا تعبك راحه. هذا اسم هنا. مرحبا هنا. شلونك؟ لا والله ماكو شي بشيش حبيت اسلم عليك. والله انت وين؟ ها لا لا ماكو شي ماكو شي. يلا نشوفك ان شاء الله. مع السلامه. مع السلامه. يا ام هنا بنتك بالبيت. من الله لا ينطيها دنيا واخره ان شاء الله. مثل ما هيك عذبتني ومرمرت حالي. اني اروح عيني. سلم عليك. مع السلامه. سلمي لي على هنا. اشكرك. بس لا حصروا المنطقة. والطريق الترابي يا أمل. بسرعة والجهال. لك غبي هسه وقت الجهال. بدك تتناقلوا ونمشي بسرعة. ليش كتبته؟ واحد دافع مثل هذا لازم يموت. امشي. سيدي يجوز هاي خدعة؟ لا مو خدعة، حسب المعلومات اللي عندنا فعلا هذا المكان وكر لعصابة لخطف الأطفال، واحنا لازم نتعامل بهدوء، أقل شيء لازم نحرر الأطفال. أبو ستيرة بس لا تيهنا. ما تيهنا، أعرفون طب كل زين. أقول لك عندك عرف هنا؟ لا بس لازم نبقى هنا ساعتين ثلاثة لحد ما تهدأ الأمور بعدين نرجع لبغداد. زين أنا وين أروح؟ ايش بيك سالم شنو وين تروح؟ روح على البيت. ايش بيك خايف؟ يقول لي خايف. شنو خايف؟ سالم اركض اركض لك وين رايح؟
زالت قوة مشتركة من الجيش والشرطة تحاصر المنطقة الزراعية التي يتمركز فيها الإرهابيين الذين يحتجزون عددا كبيرا من الرهائن وكلهم من الأطفال المختطفين. وأفاد المصدر الأمني أن المفاوضات ما زالت جارية مع المختطفين. سنوافيكم لاحقا بالمستجدات. الله اللي يستر. اهلا سعدي حبيبي اهلا. اقول محمود هذا وليد محجوز بالتحقيقات الجنائيه وداز لي خبر على اساس هو يندل البيت اللي بيه ابن ام جليل. شلون؟ اجيكم نتفاهم؟ زين لا عاد انا جاي اكسر. اوكي حبيبي مع السلامه. ما ادري شو اقول لك يا سعدي، والله انا حاليا يعني ما اعرف اي واحد بدائره التحقيقات الجنائيه، تعرف انت بس المرحوم كنت اعرفه. زين محمود نفكر لنا بلكي من لا تلقى لنا احد، الله يخليك. والله ما اعرف شو اقول، يعني ما اعرف اي واحد بس. ها خلي اتصل بزوجة المرحوم عبد الستار، بلكي تعرف احد هناك وتتعاطف ويانا. الله ويدك، يلا حبيبي. ما اشوفك. واني شام قفا ايدي يجيني واحد بحجة يأجر له غرفة بعدين يطلع فد واحد سخيف وارهابي. اقول لك ابو لطيف انت ليش ما تحترم نفسك؟ انت ايش قد تلغي؟ ليش تريد ناس تقوم اتصرف فيك تصرف ابدا ما يعجبك؟ هاش بيكم يا جماعه؟ عيب، اللي صار وانتهى، وهذا الارهاب اللي لزموه اكيد راح ياخذ جزاءه. واني شنو ذنبي؟ انت ما لك اي ذنب، يعني اكيد راح تطلع. اطلع يمتى اطلع؟ توكل بالله عمو ابو لطيف، اليوم باكر ان شاء الله تطلع. يابا وروح على ابويا ما مبين يطلع. فالله ولا فالك، انت اللي لازم ما تطلع. تتذكر من جيتني نافخ روحك ومسوي نفسك فد واحد مهم وانت بالحقيقه فد واحد كذاب وصعلوك وكلب. اسمع قلت لك لا تغلط، لا تخليني هسه اقوم ابتدي بيك. عيب وليد، الرجال بقد ابوك، شلون تتجاسر عليه؟ لا ما تشوفه شلون دا يغلط ويسب. صالح اشو هذا الارهابي اللي يلزمون بيتنا ما حب سوي انا. يابا هذا مسجون بالسرداب، هذا حسابه ثقيل يعني مو مثلنا. لا ليش ما حب سوي وليد بالسرداب؟ ها شنو عمو ابو لطيف؟ اشو كلمت بوليد، وليد قضيته اخف يعني ما متهم بالارهاب. لا عاد وليد بيش متهم؟ الو اهلا صباح الخيرات، منو جاي؟ اهلا استاذ محمود. ايه قبل شوي خابرتني مرت المرحوم مقدم عبد الستار. اهلا وسهلا. تعرف دائما كان المرحوم يذكرك بخير. ايه انا بالمكتب. يمتى جاي؟ ان شاء الله نص ساعه واكون يمك. لا اكيد ما تاخر، بس يعني من فضلك كذا ما تصير زحمه، عندي ولد صديقي راح يجيبه وياي، لا هو مصور فوتوغرافي. لا اعتقد هو عنده فد معلومات كلش مهمه. تسلم ممنون اشكرك جدا. لا نص ساعه واجي. مع السلامه. يلا سعدي اللي حق عنك. يلا يلا هدي الان ما تاخر.
احنا عندنا كل المعلومات اللي تفضلتوا بيها بخصوص ابن ام جليل، ونندل بيت التاجر اللي اشترى ابن ام جليل من العصابه. زين انتوا ليش ما تلزموه لهذا التاجر وتسلمون الطفل لامه؟ التاجر وزوجته والطفل مسافرين برا العراق، واكيد اول ما يرجع نقبض عليه. بس اريد اعرف انتوا شلون عرفتوا وليد موقوف عندنا بسبب ابن ام جليل؟ ومع العلم احنا نتعامل بسريه تامه. يعني احنا ابدا ما نعرف شيء، بس هي تخمينات صحفيه. انا ما بدي احقق وياكم، بس مجرد سؤال. وليد اكثر من مره اجاني وراد يوصل خبر للاستاذ سعدي. طبعا اليوم الصبح لقيت هاي الرسالة موجودة على باب المحل على الاستوديو عندي، فقلت أحسن شيء أتصل بأخويا محمود. ممكن تنطيني الورقة؟ تفضل. ممكن أخليها يمي؟ أي ممكن. أستاذ ثابت الحقيقة احنا آسفين يعني إذا سببنا لك أي إحراج. بالعكس ماكو أي إحراج، أنتوا خدمتوني خدمة العمر، أكيد أكو بعض الاختراقات بالمكتب. والله يا نقيب ثابت بصراحة احنا نسمع بالأخبار أكو اختراقات بالجيش وبالشرطة. العفو أستاذ، ممكن أسأل سؤال؟ يعني وأنت بن عرب وتقدر الضيف وممكن تحكي لنا بصراحة. تفضل. أستاذ ثابت، المقدم عبد الستار من طلع من بيته ماكو أي عبوة بسيارته. يعني من إجا هنا وطبق سيارته بالجراج العبوة تخلت له، بحيث من طلع انفجرت السيارة، بمعنى أنه الفاعل من الدائرة. عجبا أنت وصلتوا له لهذا الفاعل لو لا؟ للأسف تسجل الحادث ضد مجهول. طبعا كل الحالات بدها تسجل ضد مجهول. عجبا هذا المجهول ما له أثر؟ هذا اللي ماشي. الحقيقة احنا آسفين أستاذ ثابت، أخذنا من وقتك ونعتذر إذا أحرجناك يعني. أهلا وسهلا. نستأذن احنا. بس أريد كل اللي دار بيناتنا يبقى سر. إن شاء الله. شكرا. إلى أن يتقدم الجنات للمحاكمة. إن شاء الله. شكرا أستاذ على التعاون. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. يما جلاوي، ولك يما جلاوي، انت امانة الله ورسوله حبيبي يما، ولك يما امانة الله ورسوله، والقاع ما خانت امانتها وليدي، ولك يما جليل جلاوي يما، ولك يما عشت غريب ومتت غريب وليدي يما، ولك يما حبيبي لا تخاف وليدي، انت مو بس وحدك هنا يما، هذول كلهم اخوتك يمك، لا تخاف يما، بنوروع لك يما، لا تخاف بعد روحي يما، ها اغطيك، اي يما اغطيك، اي بعد روحي، لا تخاف يما، ارجع لك بعد روحي يما، ارجع لك، لا تخاف، ارجع يما، ارجع ارجع. الو. يلا حبيبي يلا 10 دقايق تكون جاهزة. لك خلص ما رح اتأخر. لك ايه يلا جاي. لك امي ليش قافلة علي الباب؟ حتى تتربين، ولك حرام تربيتي بيك، حرام
وش تعال عمري تقدرين تخلي راسي بالطين؟ ما تستحين على نفسك؟ قمتي تطلعين بالليل ما ترجعين الا وجه الفجر. افتحي الباب، افتحي الباب، لا تخليني الم الجيران عليك، افتحي. لوش قد ما تصيحين ما راح افتح الباب الى ان تموتين يا حقيره. والله اذا ما تفتحي لي الباب لموت حالي، افتحي. وموتتهم للقير وللجهنم. اهلا هناء. خير ايش بيك تبكين؟ امك ليش قافله عليك الباب؟ اكيد مسويه شيء. صار هسه امر لكم. خلاص مو قلت لك امر لكم. يلا مع السلامه. تفضل عيني. افتحي الباب. ليش ساد عليها الباب خاله؟ ابني محمود انت مو غريب حتى اضم عليك شيء. هناء وسختها سوتها كلش بلي ملح. كانت تطلع بالنهار ما ترجع الا بالليل. هسه قامت تطلع بالليل ما ترجع الا وجه الفجر. كل شيء الا العار ابني، كل شيء الا العار. زين انت ما سالتيها وين تروح؟ ليش هو اقدر افتح حلقه وياها؟ اذا اسالها كلمه واحده تجاوبني 10. الله يخليك وليدي، فهمني قول لي ايش اسوي. شوفي خاله، احنا من الضروري نعرف هي وين تروح وين تجي وليش هي كذا تتصرف. تكون رايحه لصديقاتي، بس لحد هسه اني ما اعرف ولا وحده من صديقاتي. ماشي، تروح فتح الباب وخد تجي هنا ونفتهم منها شنو الموضوع. اني حالفه يمين ما افتح لها الباب الا تموت جوا الغرفه. تستهدي بالرحمن يا ام هناء، فتحي لها الباب وخد تجي هنا ونفتهم منها شكو ماكو، يلا. والله لخاطرك، ولا ناويه ما افتح لها الباب. تفضلي، محمود بالصالون. يا هناء، انت ليش تقلقين ماما عليك هيجي؟ عرفيها على صديقاتك، مو كلهن عرفي على وحده. ثم انت ليش هيك تتصرفين؟ انا بس بدي افهم انا شو عامله. سألي روحك. لك شو اسال روحي؟ شوفي ماني مسويه شيء انا. تسوي الشيء وتنكره، هاي. زين هناء، انت وين تروحين؟ عم روح لعند رفقاتي. ماشي، من تروحين؟ فهمي ماما، قولي لها انا رايحه ام فلانه حتى ما تقلق عليك. ايه؟ اذا هي المشكله رح اقول لها. اكيد؟ اكيد. شوفي هناء، اعتقد اهم شيء بهاي الدنيا لما الاب والام يرضون على ابنائهم، فارجوك بعد لا تخلين ماما بقلق ولا تزعليها منك، وين ما تروحين تقولي لها، ماشي؟ حاضر. ما تزعليها الماما. اروح وانا مطمئن مو؟ يلا استاذن اني. اشكرك ماما، سوينا زحمه. لا ابدا خاله، يلا تصبحون على خير. وانت من اهل الخير. الله معك. الله وياك. ايه وليد، على اساس بدك تشوف المصور سعدي مو هيك؟ اي سيدي، بس شلون ما تقول لي شلون، غير لازم ادز له خبر. سهله، تقدر تدز له خبر. شلون يعني؟ هاي شنو وليد؟
معقولة هالقد غشيم لو تغشم روحك؟ لا سيدي يعني هي مو شغلة غشيم، بس ما جاي افتهم عليك شلون يعني؟ يعني تقدر تدز له الخبر ويا واحد من الشرطة اللي عندنا بنص ورقة. هاي شنو وليد؟ خسيت؟ ما تحكي. سيدي انا اقول ماكو داعي، يعني انا خليت الموضوع يم الله. ويا من دزيت الورقة اللي كتبتها لسعدي؟ سيدي والله العظيم ما دزيت اي شيء ويا اي واحد. لا تحلف كذب، الله ياخذك ان شاء الله. تعال شوف، هذا مو خطك؟ ويا من دزيت الخبر؟ ربي وين نروح ربي؟ المصلحة حتى بهاي الهيبة. ليش ربي؟ ليش؟ ايش يردون من عندنا ربي؟ يردون العوف لهم العراق، بس تشمل العوف ربي ارحم الراحمين، ارحم العراق والعراقيين ربي، ارحم العراق الهي مولاي ارحم العراق. ودي يمه خسرنا لك ماكو. يا معود تقول يا الله، يعني احنا لو ملزوم نتشر احنا بالرجلين غير انت تقول هاي منطقتي وما حد يوصلني وما حد يقدرني. شنو كذب عليك اني؟ وعيونك لنرجع لنفس المنطقه ونرجع اقوى من قبل. اخ والله لو يعطوني $1,000,000 ما ارجع ليش منطقه ابد. ايش بيك ستار؟ من ورا شغله صغيره تافهه تعوف الشغل؟ مو اعوف الشغل، بس مو هسه ارجع. لا ايش وقت؟ بعدين بس قوم خل نروح البيت وهناك نحكي براحتنا. قوم يلا قوم. لحظة خلي هاي لفظها هيك جزء من التصنيف. هنا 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 الو، اهلين استاذ خالد. الحمد لله منيحه، انت كيفك؟ الله يخليك، الحمد لله على السلامه. شو كيف كانت سفرتك؟ والله ايه الحمد لله. ايه طبعا اكيد بكره بنزل على الشغل، ليش لا؟ ان شاء الله بشوفك، مع السلامه. راما، مع مين كنتي عم تحكي؟ ماما هذا الاستاذ خالد قال لي مشان انزل على الشغل بكره. إيه الحمد لله على سلامته. الله يسلمك. كويتي قميص اخوكي؟ ايه لك كان كويت له قميصه وبنطلونه كمان. شو بدي اقول لك راما؟ بتعرفي اخوكي حسام بده يسافر على الامارات ومحتاج شويه مصاري. بلكي يعني اذا بتقولي له للمعلم خالد يدين لنا اياهم وبيقسطهم من راتبك. طيب ماما خلاص انا بكره نازله على الشغل بساله. يعني هو المعلم خالد افضاله علينا كثيره، بلكي بيكملها معنا وبدينا هالمصاري. مثل ما قلتي الاستاذ خالد بعمره ما قصر، ان شاء الله بكره بصير خير. ان شاء الله خير. لك لا المشروع كثير عاجبني، بس المشكله ما معي مصاري. ما بدي اخذ قرض من البنك. ايه والله فكره كثير حلوه. ايه والله. طيب في عندك صار حكي كأنه اجاك حدا؟ طب خلص يلا بكره بنحكي. اوكي ماشي، باي باي. شو بكي متضايقة؟
مو متضايقة، ما اللي مضايق خلقي. شو أكيد مسافرين بعد بكرة على بغداد؟ طبعا اكيد، ليش عم تسالي؟ خايفة يصير مثل كل مرة. شو مين عم يدق لك؟ واحد غليظ ازعاج. يعني مين هو هذا الغليظ يعني؟ أكيد ما بعرفه. ما بتعرف. صباح الخير سليمان. صباح النور. خير، شو عم تعمل هون بحارتنا؟ جيت شوف واحد من رفقاتي. طيب انا رايحه على الشغل، بالاذن. انسى راما. ناخذ تاكسي نروح وياك على الشغل. بس انا ما بطلع بالتاكسي، باخذ ميكرو. عن اذنك. مرحبا. شايفتك صرت هون بسرعه. اخذت تاكسي وجيت فورا. شو بك سليمان، في شيء؟ انا؟ لا ما في اي شيء. اعمل لك قهوه؟ اعمل لي قهوه. معيون. شو سليمان معنا على بعضه؟ حسيته مثل بيكو العمى. ليش اجى الصبح على حارتنا؟ المعلم خالد معنا هون ليكون حاطط بباله شي. صباح الخير. أهلين، صباح النور. بدي احكي معك كلمتين. خير، تفضل. انا امبارح رجعت من بغداد، جاي ولك معي سلام من سعدي وام سعدي ولبنى. والسلام امانه، ما هيك رانيا؟ سيدي فيك الخير، بس كان فيك تتصل تقول لي هالحكي على التليفون، ما في داعي تجي لهون. شكلك مفكرة اني انا جاي لهون مشان رجع العلاقة اللي بيني وبينك. يا عزيزتي انا جاي اقول لك انه كل شيء بيني وبينك انتهى بالنسبة الي وصار من الماضي. وانا هذا الحكي قلته لسعدي ولام سعدي ولبنى. بس جاي اقول لك اياه بوشك، بركي بتفهمي. سلام. تفضل يا انسه رنا، هي احلى فنجان قهوه. شكرا. حكيت مع المعلم خالد، قال 5 دقايق وبصير هون. اهلا وسهلا فيه. امبارح بالليل حكى معي قال لي مشان يجي اليوم على المعرض. سليمان، مين هذا رفيقك اللي بحارتنا؟ واحد رفيقي. طيب شو اسمه؟ شوفي هناء، أنا بعد ما أقدر عنك، لين تعلمتي عالدياحة، وما عندي أحد يلزمك ويفرك خشمك فرق، لا عمام ولا خوال ولا حتى ولدهم، ما شاء الله كلهم برا. فأني قررت أجمع الجوارين كلهم وأتبرى منك اليوم الدين، لا أنت بنتي ولا أنا أمك. ولك مو خزيتيني قدام الناس، وليش تطلعيني من الصبح ما ترجعين إلا بالليل، ما تقولي لي وين تلحين؟ لك يا عمي صرت ألف مرة قلت لك عم بطلع مع رفقاتي. ومنو هذا أبو السيارة اللي يوديك ويجيبك؟
امي هاد اخوها لرفيقتي، صرت 1000 مرة قايلت لك اخوها لرفيقتي. يا خمارتي بيك، اساسا انا متوريه منك، تفوا على شو على البطن اللي شالتك، حسبي الله ونعم الوكيل. طب بس فهميني انا شو عملت حتى عم تحكي؟ وخري عني، وخري لا من تواري كلهم عنك، وخري يا امي توكي بالك. اخيرا حكيت معي؟ لا ابدا يا راما، والله انت دائما على البال، بس شويه يعني شغل ماخذني. انت شو قصتك؟ قلي الشغل اخذك مني ولا شي وحده تانية؟ محمود انت عن جد بتحبني؟ لا مصدقتك، ما بصدقتش. مبسوطة اني عم بحكي معك واسمع صوتك، لانه انت ما بتحكي معي بالعادة، انا على طول بدي اقلك. ايه وصلتني هديتك، بتصدق هي احلى واغلى هدية بحياتي كلها. امتى جاي على الشام؟ اكيد بعد شهر، وعدني. طيب رانيا بدها تطلع على بغداد يمكن بكره، رح ابعث لك معها شوية حلويات. ايه تسلمين راما تسلمين، اشكرك جدا اشكرك. لا اكيد اخابرك ونتواصل. دير بالك على نفسك. يلا اوكي مع السلامة. عوفيني بنتي الله يخليك، عوفيني. من يوم اللي طلقتي لليوم وانت على حال شعرك، ما حاسبت لي اي حساب ولا كانه عايشه وياك بالبيت، تطلعين بكيفك ترجعين بكيفك. خلص ارتاحي هسه، اني طالعه وسفر بيت الك، طبي ضلعك كيف. خلص والله ما تطلعي ولا وياك، الله يخليك يا امي. يا ربي. المهم ام جليل هاي الحكايه تبقى بيناتنا وما اريد احد يدري بيها. زين خويا فدوى اروح لك، التاجر ايش وقت يرجع؟ الله اعلم يا ام جليل، احتمال اليوم، يجوز بعد يومين، بعد اسبوعين، ما اعرف، بس المهم احنا ضامنين جيته واكيد راح يرجع لك ابنك. زين خويا انت تندل بيت التاجر؟ والله يا ام جليل انا لا اندل بيته ولا حتى مكتبه هم اندله، بس المهم هو راح يرجع لك ابنك، لكن ها تديرين بالك هذا الموضوع يبقى بيناتنا. خويا انا تعبتك انت واستاذ محمود، ما اعرف بيش اجازيكم، والله خجلانه منكم. ماكو خجل ام جليل، انت اختنا واحنا تعهدنا بيك وقلنا لك احنا اخوانك ولازم نقوم لك بالواجب، وان شاء الله نكون وفينا بوعدنا. احنا ما رايدين منك بس تدعينا بالخير والله يوفقنا. خويا الله يوفقك ويخليك. ديري بالك على الحلوين. يلا في امان الله، في امان الله.